طبعا اليوم الوالدة جاي تسوي لنا هاي الأكلة على الطريقة التركية. شنو هاي المكونات مالتها يمه؟ بصل ولحم مثروم وفلفل وطماطم وبهارات. هنا عندنا هذا شنو هذا؟ هاي صلصة. هاي صلصة. بابريكا وزيت. هاي بابريكا وزيت، وهاي وهاي معجون وماء. معجون وماء. خل نشوف شلون يطلع يعني. هاي باذنجان. هذا الباذنجان راح نحط الصلصة فوقه. طبعا هذا تقريبا دخلناه للفرن ربع ساعة، وهسه راح نرجعه للفرن لأن أمي حطت فوق هاي الطماطم والفلفل. خلينا نشوف شلون يطلع يعني الشكل. طبعا هذا الشكل النهائي. هاي الأكلة تركية ما مطروقة لا بالعراق ولا بالأردن ولا بالكويت، هاي أصلها تركي، هي حتى ما لها مسمى أصلا. طبعا حنذوق الطعم ونعطيكم.